دخول مفاجئ. تحب المندي؟ يلا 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 يلا. مندي الدياي بطريقة سهلة وسريعة ولذيذة. سووها. زيت، بصل، معجون طماط، ثوم، ملح، خلطة السبع بهارات المجدي، بهار المندي من مجدي، ورق غار، دارسين وهيل. سكر النار. بهار المندي، خلطة سبع بهارات، صلصة زعفران وفلفل اسود. دياي نقطعها ارباع. بهار المندي، خلطة السبع بهارات، صلصة الزعفران، فلفل اسود، ملح، زيت، شوية مزاج. خليها شوي بالتتبيلة. اللي سويناها عيشنا المنقوع المغسول. نخلط عدل، نجيب ماي فاتر تقريبا صبع فوق العيش. حطيت الغصدير وقضبته من النص. الحين بالفرن اعلى حرارة فوق وتحت. اخر 5 دقائق شلت الكفر وحمرته. زيت زيتون، حمى، عليه. بهارات مجدي بهالخلطات، لا تحطون وايد بهارات، خصوها لكم بشغلات متكتكه وموزونه. طبختنا جهزت، مندي البيت جاهز ويانا. دانا ناطر ابداعاتك، شنو بتسوي مع مجدي؟